نكذبش عليك خويا، جاني واعر. شو هذا الزهر؟ الزبيب وكليت، الرقية ورقيت، 15 مقاله، مقاله وحده ما طاحتليش. كنت انا قال لي بويا يا ما تديش الباك يا تدوليا يا روحوا عليا. خلينا صاحبي تا شفت اعداد مركبة مع متتاليات مع جبر في تمرين واحد، هادو يتزوجوا في تمرين واحد. انا بكرت، انا درت les cours، انا كل يوم ضربني صرفتهم les cours، ماشي cours، درتهم مشروع صغير تاع بوركيني. هذا الصيف اجيك وخدمت على روحي. خصهم يفهموا حاجة باللي رانا في عصر التيك توك، عصر كبيس كبيس، normalement يسهلونا ال sujet، انا نقرو plaisir. C'est la télévision. كش نقول لك على الباك؟ دروك فوتنا anglais، كان easy، ça va ça va، match match. بصح ما نكذبش عليك، انا ما بقاش نقعد نخمم غير في ال bac، j'en peux plus، bac bac bac. دروك نخمم في les vacances avec mes parents. Déjà, je passe le coucou, maman, papa, mes amoureux, mes bébés d'amour, je vous aime. تخلقوش كاع رواحكم، ان شاء الله كاع تربحوا. Je vous aime, bye. شفتي صاحبي، انا ما نكذبش عليك، تكلت على ربي زعما وادواتي، عرفت شو من الناس كيما غير باش ما نبينوش. اي ودي عبز يسير شي ولا ما استقدش. بصح معليش، انا منا راهي فتيلي هذه، نوجه نداء خوتي الشعب الجزائري، ليمولي سارع 115 والظلمة خوتي، ما بقات قاعدة هنا يا خويا، الله يحفظك. الهربة الهربة مش لك الغربة.